السلام عليكم الأحباب، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم تشوفوا هذا الفيديو. اليوم زخرتولي، اليوم رفدت روحي ورحت درت مشتريات. jamais ندخل ال supérette ونشري، à part في رمضان اللي نشري هكا صوالح دارتها نسمه ودارتها عادة، ولكن في الايام الاخرى ما نشريش نهائيا في ال supérette ولا نروح نشري. لا شريت نشري صوالحي تاع الريجيم، اما صوالح ال ravitaillement تاع الدار jamais نشريه. بكري كنت نشري، ملي تزوجت ما نشريش صاي شيرات. المهم نشوفوا مع بعضنا بعض المشتريات تاع السيمانة هذه ونشوفوا الا عرفت نشري ولا ما عرفتش نشري. نتوما قولوا لي وقولوا لي شنسيت. يلا نبدو على بركة الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. شيرات انا غادي شريت وانتم قولوا لي الا عرفت نشري ولا لا. صاي شيرات، يلا بسم الله. المهم شريت شوربة رز حمص مقار البصل طعام شيشة سباكيتي طعام العدس bien sûr، العدس bien sûr، دهان صول قهوة. هذا غلطت فيه، normalement نجيبه خل عادي ابيض وانا غلطت فيه. سمن حبل la mayonnaise قهوة تاني ايزيس فرفارة ولا vanille شامبو. مهما انني ندير الساف والفيف، بصح هذا مليح كي تجي من البحر، كيف ما كتكثري على روحك البحر، parce que ديري غادي déjà نروحو البحر لازم ديري toujours من هذا. سكر خل عسل طماطم تاع افريل، وهذه زيت طون مرجان نسكافيه والزيت. تما نسيت الخماره تاع الخبز، هذه نسيتها صح. وهذا bien sûr toujours نجيبها معايا ما ننساش. هادو هما تسمى الصوالح اللي نسيتهم. نسيت الخماره ونسيت يا ربي الخماره، ونسيت الفرماج، ونسيت الدرا تاع ال macédoine. شنو نسيت ثاني شي تقولوا لي؟ هذا هو اللي نسيته، ما نسيت وال fromage و confiture. شنو نسيت؟ الفرينة وسميت نسيتهم. هذه هي. هذه هي. ان شاء الله غير بشوية نولي نتعلم، نولي خطره خطره نولي نشري، مهما انني تعبت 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 اختي ميزيريه، ما نعاودش نشري، ما ضرنيش نعاود. وهذه هي البنات. يلا بنات تهلو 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 تهلو، مرحبا بكم شيرات، وان شاء الله بربي الخير بين يديا ويديكم. يلا تشاو.